خلنا اطلع، ودي اطلع. ليش ترفع راسك كذا؟ والله ودي اطلع. عشان اشوفك؟ احب اطلع والله. والله ما رد بخاطرك، اطلع. الراس هذا فيه الطلاخه الشجاع كفو. هات الحذيان. حافي اصبر شوي، بنبدل بس. اصبر اصبر، بنعطيه حذيان. ما معه، ما معه حذيان. جاي حافي. بالله بعيد، عجبتني. الراس هذا فيه الطلاخه والشجاع. مرحبا مليون، الله حيا فارس. والله يزينك، ليتني كل يوم اجي اقول لك زي كذا. بعد قلبي والله. تحية البلدية اصرف لك اياها لازم. بسم الله عليك الرحمن الرحيم. والله فقع عينه، دقوا على الدكتور خلوه يجي. طيب نشوف المقطع. يلا اعطونا مقطع. فارس البشيري، أنت نجم الواقع ومبدع، كثير من سوالفك، ترى وراك جمهور كثير، وانتبه من عيالك من كثير ما سوي يدي على راسك يدي على كتفك. السلام عليكم أخوي فارس البشيري، لديك أسلوب قصصي جميل، حافظ على رصيدك، خلفك جمهور قوي، شد حيلك. السلام عليكم، صلوا على النبي الرضا. رسالتي لاخوي فارس البشيري، فارس انت مبدع وحنا معك قلبا وقالبا، حافظ على رصيدك وفالك اللقب يا بطل. طبعا اول حاجة البنت والله ما اعرفها، لكن والله انها اختي الصغيرة اعتبرها. بيض الله وجهك. وانا شخص قد قلت لا والله اني اقسم. كمل كمل. والله العظيم اني مرتب ما شاء الله حياتك، ما شاء الله، الله يحفظها. لكن والله العظيم كنت اقولها في السناب والانستغرام، وكنت اقولها للعالم، كنت اقول انا اعتبر متابعيني اخوان واخواتي لي، اذا ما وجهوني يعني ما راح يضروني. والله العظيم انه محزم مليان. لكن الرجال اللي جابه شرف سكسوكه هذا ترى مشهور من المشاهير حق السناب، كنت اتابعه زمان. شو اسمه؟ ضيعت اسمه. والله اني نسيته، بس شاعر. هو شاعر. خلاص اعتبر ان اسمه وصل. اي لكن والله انه اخو تاج على الراس، واي واحد يدعمني ترى تاج. بكره ال prime لازم يعني. بيض الله وجهك. لازم تحسن صوره ها؟ والله يا ناصر بيض الله وجهك. يعطيك العافية. والله صورتك ما تتحسن. الله يسعدك. اصرف له تحية. الراس هذا فيه بالطلاخه. تحية الناس. خلاص خذ راحتك، استريح، لا تفلع عاد واجد. يعطيك العافية حبيبي. سمعتوا عندي قصص بس انتم تقاطعون.